بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. أسأل الله جل وعلا لي ولكم القبول. أيها الفضلاء، إن بعض المأمومين يرفع صوته في التأمين حتى يصل ببعضهم إلى الصراخ، ولا شك أن هذا ليس من السنة المحمدية. كلنا وهؤلاء منهم يحبون الخير، ولكن لا بد أن تكون محبة الخير على وفق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن أسباب استجابة الدعاء أن يكون بصوت خافت فيه تضرع وتذلل لله جل وعلا. وقد ذكر بعض أهل العلم أن من الاعتداء في الدعاء الصراخ ورفع الصوت، وذلك يدل عليه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ثم إن المقام عظيم، وهو مقام الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لي ولكم السنة في القول والعمل.